بسمات الوطن. هاي حياتي، حياتي، حدا شافك؟ لا ابدا، بس اهم شيء ما يجي جوزك. لا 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 لا، طلع عكار وبيرجع قبل 6 7 ساعات. Yes عبوطة عبوطة. هي عايدة. ايوه، ما طلعت عكار؟ لا، كنت مسكرة الطريق بطرابلس رجعت. مينو هيدا؟ هيدا؟ هيدا هي ايوب، انت شو طلبت مني عشان ليلى؟ رز على دجاج. ومين بده يذبح الديك اللي بالقن ايوب؟ مين؟ هيدا الدعيش الزغطور. دعيش؟ ايه، جبت داعش صغير تيذبح لي الديك اللي بالقن، لانه هن شغلتهم الذبح، بس هيدا زغطور ما بخوف. Okay. يلا تعيش حبيبي، روح اذبح الديك بدنا ناكل. ذبحته. ميرسي دعيش حبيبي. ميرسي دعيش حبيبي. ايوه، ولك شو عملت؟ ايه قتلته. هلا دعيش بكره بيكبر وبصير داعش وبيذبحنا. ارتحنا منه. يلا حبيبتي فوتي لناكل حب، مش عبالك حب. كرمت اتركي اتركي بعدين بنجيب. اتركي. بسمات.